أما الآن مع الشاعر هادي بن محسن الجليغم. احنا لا زلنا في مناسبة سلامة سلطان. يقول العرب ساداتها وشعوبها ملتمة، والساحات المحبة تنتظر غايبها، تنتظر عيد السلامة يوم ربي تمه، والبروق اللي لها مدة سنة ترقبها، لاحت بروق السعد مع كل صوب ويمه، وامطرت بأجمل عبارات الولا وأعذبها، تو ما وردت محاريف القصيدة اليمة، كل ما زانت قصيدة شاعر يعقبها. مرحبا مرحبا بك، كل ما زانت قصيدة شاعر يعقبها، في قدومك يا ابو خالد يا زعيم الأمة، بعد أخوك اللي بدا غشاء عرب تعبها بالسياسة والشجاعة والكرم والهمة والدراع اللي ريانها شو قربها. مرحبا ترحيب تنتدن براس القمة، من مشارق دورة الأفلاك لا مغربها. مرحبا بك يا شبيها عود راعى العمة العظيم من ورد الحربة على مشربها. مرحبا بك يا شبيها العود راعى العمة العظيم من ورد الحربة على مشربها. مرحبا بك يا شبيها العود راعى العمة العظيم من ورد الحربة على مشربها. وادينا فيها الروافد مثل واد الرمة، جود يمنعك الكريمة لا حضر واجبها. إلى آخرها. سلامتك.